السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في فيديو جديد مع وصفة جديدة. النهاردة هعمل معاكم كيكة مرتبطة عندنا بالذكريات والحنين للماضي، كيكة الذرة او كيكة البسيسة. كيكة مميزة في لونها وريحتها وطعمها، وكمان مفيدة جدا وغنية بالقيمة الغذائية. بجد كيكة في منتهى اللذاذة والطعام. هعملها معاكي بمقادير مظبوطة جدا، هتطلع معاكي كيكة هشة ومش بتفرول. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. في بول هنزل باربع بيضات بدرجة حرارة الغرفة. لو البيض اللي انتي بتستخدميه كبير ممكن تستكفي ب3 فقط، انا استخدمت 4 لان البيض كان حجمه صغير. نزلت عليه برشة من الملح، كوب من السكر. ممكن تستخدمي الخلاط او المضرب الكهربائي او اليدوي، انا هستخدم المضرب الكهربائي. اهم حاجة في الخطوة دي ان احنا نخفق لحد ما السكر يدوب تماما والخليط يكون لونه افتح معانا. لو تلاحظوا هنا البيض لونه اصفر غامق مدي على اورنج شوية، لكن بعد الضرب شوية اللون بقى افتح كتير والسكر داب تماما. بعد كده هنزل عليه بالزيت، معايا نص كوب من الزيت. ونزلت بربع كوب من السمنة المذابة، ممكن تستبدلي السمنة بزبدة. ممكن تستخدمي الكمية كلها زيت، يعني تستخدمي كوباية الا ربع من الزيت. بس في كيكة البسيسة بحس ان السمنة بتفرق جدا في الطعم، فبحب اعمل ميكس بين الزيت والسمنة. نزلت بكوب الا ربع من الحليب. كوباية من الزبادي صغيرة، بتكون 80 جرام تقريبا. لو مش هتستخدمي زبادي يبقى هتستخدمي كوباية كاملة من الحليب، وممكن بدل الحليب تستخدمي كوباية من عصير برتقال لو حابة يكون طعمها بطعم البرتقال. كده الخليط بقى جاهز معانا، هنبتدي ننزل بالمواد الجافة. معايا كوباية ونص من دقيق الذرة، دقيق الذرة اللي انا استخدمته ناعم. نزلت عليهم بكوباية من الدقيق الابيض. هنزل عليهم بظرف من البيكنج باودر ما يعادل معلقة كبيرة مليانة، يفضل ان انتي تنخلي المواد الجافة. عايزه اقولك ملحوظه، انا استخدمت كوبايه ونص من دقيق الذره وكوبايه من دقيق الابيض عادي. ممكن تستخدمي الاتنين قد بعض، يعني تستخدمي كوبايه وربع من دقيق الابيض وكوبايه وربع من دقيق الذره. المهم ان كميه الدقيق منهم هما الاتنين ما تزيدش عن كوبايتين ونص. هتقلبي كويس الدقيق مع بقيه المكونات. اللي متابعني عارف ان انا بضيف الفانيليا اخر حاجه، بصراحه من ساعه ما جربت اضافتها في الاخر حسيت بفرق كبير في الريحه، ونكهه الفانيليا بتبقى باينه جدا في الكيكه. لكن لو خايفه تنسيها ضيفيها في الاول على البيض زي ما تحبي. بعد كده بالاسباتولا هتقلبي كويس من تحت لفوق علشان تتاكدي ان الدقيق اتقلب كويس مع الخليط. قوام الكيكه ولا بيكون خفيف قوي ولا تقيل، بيكون وسط. لما بتيجي تعملي خط بالاسباتولا بتلاقيه بيعلم وبيظهر وبعد كده بيختفي على طول. استخدمت صينيه مقاس 24 دهنتها كويس بالسمنه. بعد كده هبتدي ابطنها بالدقيق بالشكل ده. ممكن تدينيها سمنه او زبده فقط، مش مهم دقيق، بس لو حابه تقلبي الكيكه لازم تبطنيها بالدقيق علشان يكون سهل عليكي تقلبيها. هتشيلي اي دقيق زياده في الصينيه، هتنزلي بالخليط في الصينيه، بعد كده هتخبطيها خبطتين 3 بالشكل ده. بالنسبه للتسويه في فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 180 في الرف الاوسط، هتاخد معاكي تقريبا 45 دقيقه. وبتكوني مشغله فرن فقط، وفي الاخر خالص ممكن تحتاجي تفتحي عليها الشوايه، تختبري تسويتها من النص بخله اسنان او بسكينه رفيعه. ولما بتطلع نظيفه يبقى كده استوت تمام. يفضل ان انت تسيبي الكيكه الاول تبرد تماما وبعد كده تقطعيها زي ما انتم ملاحظين، علشان كنت مبطنه الصينيه كويس بالدقيق فكان سهل عليا ان انا اقلب الصينيه. الكيكه طالعه لونها مظبوط جدا والتسويه بجد مظبوطه. شايفين الكيكه من جوه هشه ازاي؟ كيكه بجد اسفنجيه، المقادير مظبوطه جدا. جربوا البسيسة او كيكة الذرة بالطريقة دي وان شاء الله تطلع معاكم احلى كيكة ذرة اكلتوها. وكيكة الذرة او البسيسة بيكون لونها كده لان الدقيق الذرة بيكون لونه اصفر، مع ان ساعات بيكون فيه دقيق ذرة لونه افتح من كده شوية، بس اللي انا بلاقيه بصراحة الدقيق الذرة اللي لونه اصفر بالشكل ده. كيكة سهلة وبسيطة ما خدتش معانا وقت، جربوها بنفس المقادير والخطوات وهيطلع معاكم الكيكة مظبوطة ان شاء الله. كيكة طعمها وريحتها في منتهى اللذاذة، لما بتاكلي منها معلقة بتحسي بحنين للماضي. كيكة طعمها وريحتها مميزة جدا، اتمنى تجربوها. اذا عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش. اسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.